سلام يا أحبة يا غالين، الرب يبارك حياتكم. المرة الماضية تكلمنا عن الباب الذي يجب أن يدخل الراعي وعن باب الخراف، واليوم رح نشوف المسيح يتكلم عن نوعين من الرعاة: الراعي الذي لا يدخل من الباب وهو السارق والأجير، والراعي الصالح. والمسيح يقول في يوحنا الإصحاح 10 والآية 11 بيقول: أنا هو الراعي الصالح، والراعي الصالح يبذل نفسه عن الخراف. في مزمور 23 يقول داود: الرب راعي فلا يعوزني شيء. طبعا هذا الكلام بالنسبة للسامعين اليهود كلام خطير، لذلك أرادوا مرة أخرى أن يرجموه قائلين بأنه يجدف ويجعل نفسه إله. والمسيح قال لهم: إن كنتم لا تؤمنون بي فآمنوا بالأعمال لكي تعرفوا وتؤمنوا أن الآب في وأنا فيه. هذا بنقرأه في نفس الإصحاح يوحنا 10 والآية 38. إذن اليهود كانوا حسب شريعتهم بيقولوا الرب راعي، الله راعي، هو الذي يرعى حياتي، مثل ما ذكر النبي داود. واليوم المسيح جاي عم يحكي مع اليهود بيقول: أنا هو الراعي الصالح. فطبعا الشيء الطبيعي إنه هون إنه السامعين اليهود المتدينين إنه يغضبوا عليه ويريدوا أن يرجموه. لكن المسيح لم يبرر نفسه يقول: لا أنا آسف، مش هذا قصدي. بنشوف أن المسيح يقول: إذا كنتم لا تؤمنون بي، ما بتآمنوا في الكلام اللي أنا عم بحكيه، ما بتصدقوا أنه أنا هو الراعي الصالح، فآمنوا بالأعمال اللي أنا بعملها حتى تعرفوا أنه أنا والآب واحد، أني أنا في الآب والآب فيا. والأعمال اللي بيعملها المسيح أحبائي بتثبت أنه هو الراعي الصالح، لأن الأعمال اللي بيعملها ما بيعملها أي راعي آخر. وفي رعاة كتيرة في هذا العالم أحبائي، رعاة كتيرة في هذا العالم، وقادة ورؤساء وأنبياء أو اللي ادعوا النبوءة، لكن لا يوجد واحد اللي عمل ما فعل المسيح. رح نشوف بعد شوي شو عمل هذا المسيح. أحبائي، تخيل معي أن المسيح يقول: أنا الراعي الصالح في ذلك المجتمع، وبيحكي عن خراف أو رعية تتبعه. في مجتمعنا الشرقي، الناس اللي كان هن رعاة وعندهم قطيع من الغنم اللي بيرعوه، فكانت في الحقيقة يعني مهنة معيبة. لربما مش في كل المجتمعات، لكن أنا عم بحكي المجتمع اللي أنا كبرت فيه. اللي كان بيشتغل راعي عنا كانوا من الناس المنبوذين من المجتمع، الناس اللي خلينا نقول اللي المجتمع بيستصغرهم. طبعا هن غاليين في عين الله، لكن للأسف هذا مجتمعنا. هو كان واحد مثلا بيكون هيك نص أعمى أو ما بيعرف كلمتين يقرأ، أو ناس فقراء، فهدول كانوا بيعطوهم غنم: يلا روح أرعى غنم. لكن المسيح بنشوف تواضعه ومحبته، ما بيخجل أنه يكون راعي، وما بيخجل أنه يكون راعي لإلنا. كيف المسيح عم يفتخر، فخلونا نحن كمان نفتخر براعي مثل المسيح. وبالحقيقة يستحق أن نفتخر في المسيح ونقول أن المسيح هو فخرنا، لأنه مكتوب: الراعي الصالح يبذل نفسه عن الخراف. إذا نحن ركزنا
في الآية رح نشوف أن المسيح أعطى مفهوم آخر للراعي مختلف تماما عن تفكيرنا البشري حول موضوع الراعي. لأنه أي راعي في العالم أما أن يكون أجير مستأجر يعني حتى يرعى الغنم، وبالتالي هو ليش بيكون أجير بيرعى الغنم؟ حتى يحصل على قرشين ويقدر يعيش منه. لكن تخيل لو إجا الذئب أو إجا خطر رح يهلك ويقتله، فشو بيعمل؟ يهرب عند الخطر ينقذ حياته. وحتى إذا كان الراعي مش أجير، يعني إذا كان هو صاحب الخراف، هو أيضا بيعتني طبعا بالخراف ممكن أكثر من الأجير، لكن أيضا ليش عم يعتني بالخراف أحبائي؟ حتى يستنفع منها، يعني حتى يأخذ من حليباتها ومن الصوف تبعها ومن اللحم تبعها، وبالتالي يستنفع. وأكيد حتى إذا كان هو صاحب الخراف مش مستعد أنه يموت من أجل خراف. لكن المسيح بيقول أنا هو الراعي الصالح الذي يبذل نفسه من أجل الخراف. إذن المسيح لم يأتي ليستنفع منا ومن رعيته، بل لتستنفع الرعية منه. إذن الراعي بيربي الغنم حتى يربح يستنفع، لكن المسيح الراعي الصالح الوحيد هو جاء لا ليستنفع لكن لينفعها. لذلك يقول في الآية 10: أتيت لتكون لهم حياة وليكون لهم أفضل. أنا جيت إلى العالم حتى أكون الراعي الصالح، مش حتى أحصل على حياة ومعيشة من الرعية، لكن أنا حتى أعطيها حياة، وأعطيها حياة شو؟ فياضة، يكون لهم أفضل. يعني لما المسيح هو بيكون الراعي تبعك، فأنت حياتك بتكون للأفضل، وبتكون حياة فياضة مليئة بالبركات والخير، لأنه لم يأتي ليستنفع منك لكن لينفعك. ومكتوب أيضا أن المسيح افتقر ليغنينا. فالراعي اللي بيجيب يشتري غنم ويرعاها، شو الهدف؟ حتى يطلع له قرشين يغتني من خلالها. لكن المسيح شو بيقول؟ افتقر ليغنينا، يعني ترك السماء وأمجاد السماء وتجسد حتى يرفعنا إلى الأمجاد، حتى يغنينا بغناه هو. إذن افتقر المسيح ونزل لعالمنا ليغنينا. ولكن ماذا يقول عن الراعي الكاذب أو السارق؟ لأنه في رعاة مثل ما قلنا كذب كتير. مكتوب أيضا في الآية 10 في الجزء الثاني أن السارق الراعي الكاذب لا يأتي إلا ليسرق ويذبح ويهلك. إذن عطى 3 علامات للراعي الكاذب، النبي الكاذب. شو بيعمل هذا الراعي الكاذب والنبي الكاذب؟ يقول يسرق ويذبح ويهلك. يعني بيسرق شرفك، وبيسرق كرامتك، وبيسرق حياتك اللي لازم تكون حياة كريمة، بيسرق كرامتك. 2 يذبح، بيخلي انه هاي الرعية تبعه تتذبح ويذبحوا بعضهم. وفي الأخير يهلك، يعطيهم هلاك أبدي، يعني مصيرهم الأبدي كمان يكون الهلاك. وهذا بنشوفه في كتير من الشعوب اللي مشيت ولا وراء رعاة كذبة وأنبياء كذبة، حياتهم أصبحت كلها سرقة في سرقة، بينهبوا بعضهم وبينتهكوا بعضهم وبيدبحوا بعضهم، وأخيرا مصيرهم الهلاك الأبدي. والمسيح عم بيحذرنا يقول السارق، الراعي الكاذب، النبي الكاذب، هذا بتكون نتيجته إذا أنت بتتبعه. لكن أنا أحب أطمنك، لا تخاف من الأنبياء والرعاة الكذبة. ليش؟ لأنك إذا أنت بالفعل بدك المسيح الراعي الصالح، فالمسيح بيقول في نفس المقطع أنك رح تميز
صوته ورح تتبعه وما في حدا بيخطفك من ايده. يعني إذا بالفعل قلبك وأذنك موجهة وبدك تسمع صوت الراعي الصالح، المسيح بيقول رح تسمع. إذا بالفعل قلبك يريد الحق رح تسمع الحق. إذا بالفعل قلبك يطلب الرحمة رح تسمع صوتها. وبيقول ما في حدا بيخطفك من إيدي، أنت في يد الرب، ما في حدا بيخطفك. اطمن طول ما قلبك متجه بالاتجاه الصحيح، اطمن فأنت في يد أمينة. لكن بحذرك إذا كنت ما بدك تسمع صوته، والمسيح نفسه بحذرك وبدك تتبع الراعي والنبي السارق والكاذب، فخاف كتير. تعرف ليش لازم تخاف إذا بدك تتبع هيك راعي كاذب؟ لأنك سلمت حياتك لمن يسرقها ويذبحها ويهلكها. لكن أحبائي، ما أعظم محبة المسيح الراعي الصالح الذي يدعوك بصوت الحنون ويقول لك تعال يا محبوب وادخل إلى حظيرتي لتجد الحياة الحقيقية التي أعددتها لك. تعال، المسيح يقول لك تعال وادخل حظيرتي إلى رعيتي واستمتع بالسلام والحياة الحقيقية. إلى اللقاء أحبائي في الحلقة القادمة، حتى نسمع المسيح بيقول أنا هو القيامة والحياة، من آمن بي ولو مات فسيحيا.